ايه التكشيره دي؟ مش متعوده اشوفك كده. معلش يا حنان، زهقان شويه بس. اول مره اقعد المده دي كلها في البيت من غير شغل. ان شاء الله هتتعدل وهتلاقي شغل يناسبك ويناسب خبرتك وتبقى مبسوط فيه كمان. فين بس؟ انا دخت على الشركات ولفيت كتير، مفيش اي وظايف مناسبه ليا. بقول لك ايه يا اكرم، فاكر زين صاحبنا اللي كان معانا في الجامعه؟ ايوه عارف. ماله ده؟ انا سمعت ان هو عنده شركه كبيره جدا وشغال حلو قوي. وعرفت منين؟ واحده صاحبتي شغاله سكرتيره في الشركه عنده وانا جبت رقمه منها. ايه رايك تكلمه ونشوف؟ مش هنخسر حاجه. يعني هي جت عليه اكلمه. الو. الو. ازيك يا زين، اخبارك ايه؟ الحمد لله تمام. مين معايا؟ انا اكرم زميلك اللي كان معاك في الجامعه. مش فاكر اكرم بتاع اتحاد الطلبه؟ اكرم، وحشني والله يا اكرم. اخبارك ايه يا ابني؟ الحمد لله، عايش من سمع صوتك والله زمان يا زين. اعزمه عندنا. طب بقول لك ايه يا صاحبي، ايه رايك نتغدى بكره سوا؟ طب خليها على العشاء يا حبيبي، بس بعد ما اخلص شغل في الشركه. اتفقنا، هستناك خلاص. انا مش مصدق نفسي والله العظيم. ليك وحشه والله، الدنيا دي ضيقه يا اخي، ما كنتش اتوقع ان انا اشوفك تاني ونتقابل تاني. ودينا اتقابلنا يا سيدي. مساء الخير. مش معقول، حنان عياد؟ اعرفك، حنان مراتي. الف مبروك يا عم، طول عمرك ناصح، اتجوزت اجمل بنت في الجامعه كلها. ميرسي. طب ايه بقى؟ هنفضل واقفين كده كتير؟ اتفضل اقعد. وانت حنان يلا بقى جهزي العشاء. عيوني 10 دقايق ويكون جاهز. قعدتك مع زين كانت ايه؟ يعني والله كانت كويسه، وهو مبسوط قوي ان احنا اتقابلنا. كويس، انا متفائله جدا ومتاكده ان هو هيشوف لك شغل كويس. يا رب. الو. ايه يا ابني؟ كل ده نوم؟ بطل كسل بقى يا ابني. هعمل ايه بس يا زين؟ ما عنديش لا شغل ولا حاجه بقى. طب قوم وجهز نفسك يلا، ابعت لك عنوان شركه واحد صاحبي على الواتساب. حاضر، متشكر قوي يا زين، مع السلامه. ايه يا اكرم كان بيقول لك ايه؟ هيبعت لي رقم واحد صاحبه على الواتساب، عنده شركه وهروح له النهارده. بجد؟ طب يلا قوم اجهز بسرعه وانا هحضر لك فطار على السريع. حاضر. اتفضل يا زينة. شكرا. اكرم راح يشوف الشغل في الشركه اللي قلت له عليها. انا عارف انه راح الشركه اللي بعته ليها، بس للاسف مش هيقبلوه. مش هيقبلوه ليه؟ اكرم عنده خبره كبيره ومعاه شهادات كتير جدا. مش هيقبلوه عشان انا اللي قايل لهم ما يقبلوهوش. حنان، انت اجمل بنت انا شفتها في حياتي، وانا معجب بيكي طول عمري. انت بتقول ايه يا زين؟ انت اتجننت؟ ابقى اتجننت لو ضيعت الفرصه دي من ايدي. انا عايزك يا حنان، وهشغل لك جوزك عندي في الشركه وهديله مرتب ما بيحلمش بيه. لا انت كده فعلا جرى لعقلك حاجه. امشي اطلع بره، مش عايز اشوف وشك هنا تاني. براحتك، بس صدقيني هتيجي برجليك لغايه عندي، واكرم جوزك عمره ما هيشتغل في شركه محترمه طول ما انا مش راضي عنه. مالك بس شايل هم ليه؟ انا مش عارف ما قبلوش في الشغل ليه. انا عندي خبره كويسه وكنت انفع جدا في الشغل بتاعهم. ما تقلقش يا حبيبي، اكيد هتلاقي شغل في مكان تاني احسن من الشركه دي كمان. انا خلاص يا حنان، قررت اشوف عقد عمل واسافر بره مصر. عايز تسافر وتسيبني؟ اوعدك يا حبيبتي، اسافر بس كده بره واظبط اموري وهبعت اكتب. لا يا اكرم، انا ما اقدرش اعيش من غيرك. انا هكلم زين يشوف لك شغل في شركه تانية. كنت عارف ان انت هتيجي. انا جيت بس عشان خاطر اكرم جوزي. مش مهم، المهم انك جيتي. عشان يكون في علمك دي اول واخر مره. as you like. حنان، حنان، شفت كرم ربنا؟
ازاي كلمني النهارده وقال لي ان في واحد عنده في الشغل استقال وهيسافر بره، وان المكان بقى فاضي وانا هشتغل مكانه، همسك مدير حسابات الشركه. الف مبروك يا حبيبي. مالك يا حنان؟ انت مش فرحانه ولا ايه؟ لا طبعا يا حبيبي، ازاي تقول كده؟ انا مبسوطه. طب انا هقوم بقى يا حبيبتي كده اجهز هدومي عشان اروح الشغل بكره. ايه الاخبار؟ انا عملت جرد لكل حسابات الشركه ما شاء الله، مفيش ولا اي غلط. انا ما بسمحش لحد من الموظفين يغلط. عايزك تجهز الاوراق والحسابات اللي هتعرضها على الضرايب. اعتبره حصل. ماشي، شوف شغلك. انت جاي هنا ليه وانت عارف ان اكرم جوزي مش موجود؟ انا جاي عشانك انت مش عشان اكرم. لو جاي عشان خاطر اي حاجه من الحاجات الزباله اللي في دماغك دي انسى، مش هيحصل. لا هيحصل، وزي ما حصل اول مره هيحصل تاني عادي. وبعدين انت ناسي ان جوزك اكرم موظف عندي في الشركه ومحتاج حوافز ومكافآت، انت فاهمه بقى. انا اتفقت معاك المره اللي فاتت ان دي هتكون اول واخر مره، سيبني في حالي بقى. انا ماشي، وبكره الصبح هلاقيكي في شقتي، اول ما اكرم جوزك يروح الشغل يجيلي. مش هيحصل. براحتك، بس جوزك لازم يعرف انا شغلته عندي ليه، ويعرف مراته بتحبه وضحت عشانه، ولا ايه؟ يا ابن الكلب. هستناك يا حنان. سلام. انا مش هسلم نفسي للكلب ده تاني، بيهددني وعايز يذلني. اعمل ايه بس يا ربي؟ انا لازم اقول لاكرم على الحقيقه، لما يعرفها مني احسن ما يعرفها من حد تاني. يلا بقى يا رجاله شدوا حيلكم. تعالي اقعدي يا حبيبتي، اقعدي. استاذنك بس ربع ساعه والماتش هيخلص، وبعد كده هات القناه اللي انت عايزاها. اكرم، انا عايزه اعترف لك بحاجه. انا غلطت في حقك. حنان، انت اجمل بنت انا شفتها في حياتي، وانا معجب بيكي طول عمري. انت بتقول ايه يا زين؟ انت اتجننت؟ انت جاي هنا ليه وانت عارف ان اكرم جوزي مش موجود؟ انا جاي عشانك انت مش عشان اكرم. انت بتقولي ايه؟ كنتيني يا حنان؟ والله العظيم ابدا، انا بحبك، ضحيت بنفسي عشانك وعشان ابقى جنبك يا اكرم. دي ما اسمهاش تضحية، اسمها خيانة. أنا عندي أموت من الجوع قهوة ولا إن حد يلمس الشعر منك. سامحني، سامحني يا اكرم. أنت طالب. لا